كنسمعوا الهضره اليوم على البصري، وصراحه الكيفيه باش الصوره ديال البصري تسوقات من بعد الحكم من بعد الملكيه الجديده الى اخره، الناس يقدروا يعتبروا ان البصري كان كيدير ما بغى في هذا البلد. الحقيقه البصري ما كانش كيدير ما بغى، البصري كان كيدير ما بغاه الحسن الثاني يدير. هادشي خصنا نتفاهموا عليه. صحيح. واش فهمتي؟ فبالتالي فين ماشي واحد انت تيقول لي البصري دار ولا ما دارش، راه دارها. هذا ما كيعنيش انه ما دارش هفوات وما دارش اخطاء، وممكن ما زاد شويه، ما زاد شيء من راسه في شي حوايج، وهادشي ما كنقولش هادشي ما وقعش. ولكن عامه كنعتقد الا كان شي حاجه الناس اللي عاشروه واللي عرفوه واللي عرفوه هذيك الفتره يقدروا يقولوا هو كان وفيا لواحد الدرجه ما تتصورش داكشي اللي بغاه الحسن الثاني يدير. ومازال ملي غادي نهضروا لنا هاد شي مسائل انا عشت يمكن نقدر نتكلم عليها من بعد ملي نوصل للفتره ديال لو جورنال اللي كيتبين انه البصري كان كينفذ الاوامر ديال الملك. صحيح. ربما صحيح ينفذ بطبيعه الحال لانه هو اللي عينه. وفي هذا الربط اللي كان حدث الضجه في البدايه ديالو في 85 ديال وزير داخليه رجل الامن البوليسي رقم واحد في المملكه المغربيه تياخذ الصحافه والاعلام. يعني ان هذا الربط هذا اللي كان ثار نقاش. وكان ربما ان المدير السابق ديال المعهد العالي للاعلام والاتصال سي إدريسي العالمي مشيشي قدم استقالته احتجاجا. يقولون، انا لست متاكدا، يقولون انه قدم استقالته بعد ما تعين البصري في الاتصال، وتم تعيين الراحل العموري مدير سابق ايضا للمعهد. وكان من اطر من الاقتراحات، لا اقول اطر داخلي لانه كان استاذ جامعي، ولكن كان من الاقتراحات اللي تم اقتراحها من طرف وزير الداخليه، اللي في نفس الوقت وضع رجال سلطه في مؤسسات اعلاميه وفي مركز السينمائي المغربي. كيف تبان لك هاد الرجال سلطه في مؤسسات ديال لا، هذه القضيه ديال الرجال هادشي مهم اللي تتقول سي ابراهيم، ولكن كاين الجانب الاخر ديال، وحتى هو راه كنت تحدثت عليه شي شويه قبل ملي هضرت على وزاره الداخليه والتدخل ديال وزاره الداخليه في جميع المسائل. هو كاين وزاره الداخليه هي ركيزه ديال النظام، ركيزه نسميوها الدوله العميقه، نقدروا نسميوها اللي بغينا، ولكن نقدروا نتفقوا انه وزاره الداخليه هي العمود الفقري الا بغينا نقولوا، هي وشي مؤسسات اخرى ديال النظام المخزني المغربي. والنظام السلطوي المغربي ديما كيبغي يتحلى بالعصرنه. واش فهمتي؟ ما كاينش شي نظام، ماشي غير المغربي، اي واحد ديما خاص يبان هذاك النظام انه هو الرائد في العصرنه. زعما كيبان لا من ناحيه ديال وسائل التدبير، لا من ناحيه ديال ادوات التدبير، لا من ناحيه ديال الكفاءات ديال الناس اللي خدامين معاه الى اخره. خصو ديما يبان هو اللي عنده الاحسن دكاتره عندهم الدكتورات من المدارس الكبرى ومن الجامعات الكبرى، هو اللي الى اخره، لانه هو اللي خاص الناس يشوفوا فيه اللي كيحل المشاكل، هو اللي كيفك المشاكل. راه الا وحلت راه غتمشي لوزاره الداخليه اللي هي المخزن اللي هي غادي فبالتالي القضيه ديال الصحافه، وبالخصوص ما نشوفش واحد القضيه الازمه ديال نوتخ امي لوغوا ديال جيل بيغو الى اخره. راه الصحافه لعبت دور في فرنسا. فبالتالي من المسائل اللي كانت عيبات على المغرب واللي وهذه حتى تقدر تبان كمفارقه، ملي واحد النظام كيحس براسو مهاجم وكيدافع على راسو بواحد الادوات الاعلاميه اللي هي ادوات سلطويه، فبالتالي لا مصداقيه لها، وكيولي عندها مشكل. تما فين الديكتاتوريين ديال العالم والسلطويين ديال العالم كيوصلوا واحد المأزق، لانه فين وصل كيبغي يتحكم، ولكن ملي كيبغي يدافع على راسو كيلقى عند راسو انه الادوات اللي غيدافع على راسو امام واحد الراي عام اللي ما كيتحكمش فيه، لانه ما يقدرش يجي يهز فرنسا ويقرا نوط خاميلوغو في باريس ويلحو في الحبس، ما يقدرش يوصل ليه، ولا يدير ليه كاميرا في بيته باش يشوهوه، ولا هذه ما يقدرش يدير هذه القضيه. فبالتالي يحتاج واحد ابواق، كيحتاج واحد الوسائل الاعلام اللي غادي تدافع على الموقف ديالو. ما كيلقاهاش، لان هذوك ديالو هو راه فين ما كيهضروا ما كاينش اللي كيثيق بهم. ما كاينش شي واحد غادي يديها في الاخبار ديال دوزيام ولا تي في ام الا دافعت على الملكيه في الخارج. ما كاينش اللي لان بالنسبه لهم هادشي. ولا حتى دابا حتى الصحافه دابا حنا فيه حتى الصحافه الحره اللي كاينه اللي كيقولوا حره في المغرب ما كاينش الحريه، لانه كاين عباد الله مرعوبين الى اخره. فصدقنا، ولكن كيبقاو هذه الانظمه السلطويه تتحاول مع ذلك انها تبين ان عندها وسائل الاعلام اللي هي مستقله. انتم شوفوا هذه وسائل الاعلام المستقله اش تتقول،
وتتناهض داكشي اللي كتب لو موند، وتتناهض داكشي اللي كتبوا داك ولاد الحرام ديال ليبيراسيون، وداك الكتب ديال امنيستي، وداك الكتب ديال هيومن رايتس واتش. شوفوا حنا عندنا، حتى حنا عندنا الصحافه ديالنا الحره، شوفوا واش تقول الى اخره. فداخل هذه القضيه هذه انا كنعقد حتى يمكن لعبت واحد الدور خصوصا في اوائل التسعينات من هذا المحاذ. والقضيه ديال المناظره ما نساوش، لان المناظره هضرتي على جمال الدين الناجي، ما كانش جمال الدين الناجي بوحده من المنظرين المناظره، كانوا جوج، كان احمد خشيشن وكان جمال الدين الناجي، اللي هما كانوا، انا ذاك انا باقي نعقل، كانوا هما في الطليعه ديال الاكاديميين في الاعلام. دابا هاد جوج ديال الاسماء كانوا في الطليعه ديال الاكاديميين ديال الاعلام. ان هاد جوج ديال الاشخاص ديال الافراد اللي جايين من العالم ديال الجامعه وديال المعرفه، واثروا هذه المناظره بمعنى اخر. شنو هي الرساله؟ الرساله ها هما هاد المخاخ هادو ديال الاعلام، ها هما مع البصري ومتفقين مع هادشي اللي تيدير البصري. فهمتي شنو بغيت نقول لك؟ دونك كتعطي واحد الصوره، كتطفي واحد الصوره ديال العصرنه وديال كاع ديال التقدميه من واحد الناحيه في هذا المجال هذا. راه انتم هذوك الحقوقيين وهذوك السياسيين بالخصوص اليساريين وداك الشيء وهذا تحسب راسكم تتفهموا في الاعلام، ولكن حنا راه تنفهموا احسن منكم في الاعلام. لا، فاش ذكرت السي الجامعي، فاش ذكرت جمال الدين الناجي، انا عارف بان في 93 كان خشيشن، كان سي احمد خشيشن والسي الناجي كانوا هما في المناظره. قلت انا من بعد هذه المناظره 10 سنين، من بعد 15 عام، كان ترأس جمال الدين الناجي واحد شبه مناظره حول الصحافه والاعلام ايضا، وكان اللقاءات كانت تكون في البرلمان. هادشي اللي قصدت به. اما في 93 بطبيعه الحال كانوا من الركائز الاساسيه ديال الانفوكوم في بدايه التسعينيات القرن الماضي. السي الجامعي، قبل ما ندوزو الدعم والانواع ديال النماذج الاقتصاديه داخل المغرب مقارنه بعض النماذج الاقتصاديه ديال خارج المغرب، نبغي رايك فقط بسرعه حول، وهذه عندها علاقه بطبيعه الحال بالملكيه والاعلام، ان الراحل حسن الثاني كان يكون مرتاح مع الصحافه، خاصه، لا اقول خاصه، فقط الاجنبيه، وفي اطار تهميش الصحافه المغربيه. رايك في هذه الظاهره هذه؟ وشوف، هو الانسان كيكون مرتاح الا كان في واحد الاجواء اللي كيتحكم فيها. واش فهمتي بنقول لك؟ والحسن الثاني كانت هو كانت عنده كان في كان الكيفيه باش كيتكلم وداك الشيء، كانت عنده. ولكن ما نساوش واحد القضيه، اولا ما كانش كيخاطب الصحافه المغربيه، ما كيهضرش معها، وهذا تبخيس بالمغاربه وتبخيس بالصحافه المغربيه. وهذا الشيء مازال حنا غاديين فيه. والمشكل ما بقاش غير الملك، ولا حتى الوزير الاول من غير بن كيران شي شويه دار هذا، ولكن اليوسفي حتى هو كان نادرا ما تيهضر مع الصحافه المغربيه. ثانيا كان الاجواء فين كتعقد هذيك اللقاءات الصحفيه تتكون مضبوطه. ما كان الصحفيين مثلا داكشي اللي كان دار واحد لوغ دو فيغيتي، كان دارها مع هذيك، الا باقي تعقل كنعقل، كان ديال فرونس لا، لوغ دو فيغيتي ماشي ديال سانكلير، لوغ دو فيغيتي كان فيها واحد السيد اخر اللي كيكونوا فيها عده صحفيين معروفين، جون دانيال الى اخره. كان جون دانيال وكامل كنعطي هذيك 7 سور 7 ان سانكلير كانت عندها 7 سور 7 وكان دارت معها 7 سور 7 ولوغ دو فيغيتي بوحدها. فملي كتشوف دابا راه كاينه في يوتيوب، تقدر تمشي تشوفها. هو انه الطقوس فاش داكشي منظم، وبالخصوص كان سميتو، كنعتقد حتى الاسئله كان فيها كانت تناقشات من قبل. وكاين واحد المساله، الا راه كاين واحد المقطع اللي هو ظريف جدا ديال واحد الوقيته جون دانيال غادي يتجرأ وغادي يقول ليه فوتر ماجيستي لا فامي اوفقير، وغادي يجاوبوا الحسن الثاني، سولوا على عائله اوفقير. وكتعقل ان الحسن الثاني كان قال واحد القضيه على عائله اوفقير، قال لهم هذاك سمو جاردان سكري، زعما راه الا هضرتوا على هذه المساله ديال اوفقير راه بحال دخلتوا لي لداري، بحال جرأتوا عليا وطولتوا عليا رجليكم ودخلتوا لي لانتيميتي ديالي، زعما الفضاء الخاص ديالي انا. وجاوبوا الحسن الثاني، خصك تشوف هذاك المقطع. الحسن الثاني باش جاوبوا دار ليه داك الشوفه ديال، وقالها لي هكذا، دابا كنترجم بالعربيه، قال له كنا صحاب خلينا صحاب، اوني امي، زعما ما زعما ديال مات ديال شده، زعما جمع راسك وجون دانيال جمع راسو. واش فهمتي؟ كون كان مع شي رئيس فرنسي ولا انا ما غاديش نطلق منه، غادي يعاود يسولو، غادي يقول لي لا سيدي عائلته فقيره شق على الى اخره. فبالتالي داكشي كان مضبوط. ثانيا الحسن الثاني ما بدا كيتطلق مع الصحافه، لان ما كانش. شوف ملي غادي تشوف دابا دخل شوف المقاطع ديال الحسن الثاني مع الصحافه الدوليه، غادي تلقاه اما كاين بعض اللقاءات اللي غتلقاهم في يوتيوب اللي كان ديال من بعد الانقلاب اللي دوا فيهم، ومن بعد غتزيد واحد شويه غتلقاه دار واحد ولا جوج، داكشي قليل بزاف
مع سميتو على القضيه الصحراء. علاش كيهضر على السياسه الدوليه، قليلا ما كيهضر على السياسه الداخليه ديال المغرب، كيهضر على السياسه الدوليه. ملي فوقاش بدا كيهضر الحسن الثاني، بدا كيهضر مع الصحافه الدوليه، ملي دخلنا في واحد شويه ديال الوتيره ديال التغيير، ملي ولا المغرب بدات كتكون عنده داك الصوره ديال راه كاين شي محاوله ديال شي حاجه في هذه البلاد. فبالتالي الصحفيين اللي كيجيو لعندك واللي كتختارهم انت، ما كتخليش ما خلاش يجي اي صحفي، ما خلاش الصحفي ديال لومانيتي ولا ليبيراسيون يجي يدير معاه السجواب، وخلى صحفيين ديال اللي هما ما غاديش نقول قراب النظام الفرنسي، ولكن معروف عليهم زعما ناس اللي ما غاديش يقلبوا عليه الطبله. فهذوك هما اللي جابوهم في واحد الفتره اللي هما كان عندهم واحد التصور اللي هو كان ايجابي على النظام المغربي، لانه كانوا كيعتبروا انه ولو انه ليس بنظام ديمقراطي مقارنه مع الانظمه الاخرى اكثر انفتاح، واكثر من هذا كاين واحد الوتيره ايجابيه، صحيح. كاين واحد لا ديناميك، واش فهمتي؟ ماشي بنادم راجع اللور ولا. دونك ديك الساعات هو يقدر يجي زعما هذا. وكان من القليلين وبالخصوص هو كيهضر مع الصحافه. عمرك سمعتي يهضر مع شي صحفي ديال واشنطن بوست ولا نيويورك تايمز ولا تايم ماجازين؟ لانه ما يقدرش، لان الانجلو ساكسونيين ما غاديش يتفلتوا معاه، ما غاديش كيف كنقولوا يتزاقلوا معاه. واش فهمتي بغيت نقول لك؟ غادي يدخلوا معاه غادي يهضروا ليه على تزمامرت، وغادي يهضروا ليه على افقير، وغادي يبقاو شادين فيها الى اخره. كيهضر مع الصحفيين الفرنسيين اللي كاين العلاقه مختلفه، اللي كنعرفوا انه انذاك، دابا يمكن ما بقاش الحال تبدل، ولكن انذاك النخب الفرنسيه في اغلبها كانت واكله وشاربه مع النظام المغربي. واش فهمتي؟ دونك كانت عنده الا جمعتي هاد العناصر هذه كلها ديال شويه ديال واحد الوتيره ايجابيه ديال مقارنه مع البلدان الاخرى، وديال انه هو كان من القليلين اللي كان كيتمكن من اللغه الفرنسيه. اكزاكتومون، شنو كنقول لك، كانت اللغه الفرنسيه تتساعدوا لان تيتكلم بها ابسوليومون. كيتمكن، ماشي غير هو عنده واحد القدره تواصليه اللي هي خارقه للعاده، ولكن زيد عليها انه الفرنسيه ديالو قوه اللغه مزيان، قاري كيهضر بها بشكل جيد. ما كاينش بزاف ديال الحكام في المنطقه اللي عندهم هذاك التمكن من اللغه الفرنسيه. وكان كيهضر مع الصحافه الفرنسيه. انا ما واش شفتي معاه درتي شي جواب مع البي بي سي، ولا درتي شي جواب مع اي بي سي ولا سي بي اس، ولا ما كانش مع الصحافه الصحافه. كانت بعد الشرق الاوسط، زعما ماشي هما اللي كانت دونك من واحد الناحيه ما خصناش عاوتاني نفخوا من واش فهمتي، من القدره الحسن الثاني انه يتعامل مع الصحافه. زعما داكشي خصنا نوضعوا المسائل في نصابها، ماشي صحيح. اذا السي جمعي، غادي نرجعوا للمساله ديال النماذج الاقتصاديه، وغادي نرجع. انا قلت بان الدعم خاصه الصحافه الحزبيه، لان هي اللي كانت في الثمانينات في عهد ادريس البصري 87. واش هذا الدعم جاء باش يعاونوا الصحافه الحزبيه اولا، وبعد ذلك الصحافه الاخرى، ولا شنو؟ علاش كان دوك الفلوس؟ انت سبق لك قلتي في الحلقه السابقه بان الدعم راه نوع من الريع، ومن هنا ممكن نتكلموا بطبيعه الحال على النماذج الاقتصاديه للصحافه والاعلام المغربي. مرحبا. شوف، كاين المره الاخرى ملي تكلمنا هضرت على الجانب الريعي ديال، وكنت قلت لك انه راه النظام المغربي الى حد الان يمكن ما بقاش، المهم كنعتقد تبدل شويه من هذا، ولكن النظام المغربي بالخصوص الحسن الثاني كان فهم واحد القضيه، هي انه شريع عباد الله راه غيتقاموا عليك الخصم اذا تعسفتي عليهم ونحتيهم في الحباسات. واش فهمتي؟ يعطيهم داكشي اللي وكلهم، شربهم، وعطيهم الديور وعطيهم الاراضي في السويسي وفي هذا والى اخره، وراه هكاك غادي سميتو. هو كان حسن الثاني كان هذا هو التوجه ديالو. ولكن كاين واحد الجانب اخر اللي هما كانوا كيقولوا من باب الانصاف، خصنا نقولوا حتى هو اشنو هو انه اودي الى هزيتي عينيك وشفتي المشهد الاعلامي غتلقاه انه غير متطور، زعما ما واصل شيء، لا يرقى الى المعايير ديال واحد المنظومه اعلاميه اللي كتشرف الى اخره، لانه الحق الصحفي من الناحيه الاقتصاديه ما عنده شيء الموارد باش يخلص الناس مزيان، باش يامنهم في حياتهم، باش الى اخره، باش تكون مؤسسات اللي هي من الناحيه الاقتصاديه زعما واقفه على رجليها. فبالتالي الدوله خصها تدخل. وهذا المنطق راه هو اللي كان وقع مع في القضيه ديال المغاربه، داك الشيء ديال لا ماروكانيزاسيون اللي كانوا داروا من قبل، نفس المنطق ديال ما عندناش واحد القطاع خاص. وعلاش كنقول هذه المساله دي؟ لان بجوج مرتبطين، لانه حتى التطور ديال الصحافه من بعد في وقت الحسن الثاني في التسعينات مرتبط بالقطاع الاقتصادي ديال الخواص الحر.
نفس الفكره، هو انه من قبل ما كانش عندنا واحد القطاع خاص اللي يقدر يوقف على رجليه، فبالتالي الدوله مرغومه انها تدخل في الاقتصاد، مرغومه ان حتى هي تكون عندها شركات التبغ وشركات هذه وديك الساعات كانوا واقيلا لو دي اي، كانت لوفيس ديفلوبمون اندستريال، باش كانوا كيستثمروا، ولا اسيني اللي من قبل كانت ديال الدوله، دابا صدقات ديال الملكيه الى اخره. هادشي كلشي في هذا المنطق ديال واش غادي ندير، واش نبقاو مربعين يدينا ونتسناو قرون باش هذا القطاع الحر ولا هذه الصحافه هذه توقف على رجليها وتكون عندها الموارد؟ سيدي غادي نعاونها شي شويه ما فيها بس، واش فهمتي؟ دونك كان هذا الجانب هذا حتى هو كنعتقد من باب الانصاف نتكلموا عليه. ولكن الفكره ومن بعد هكذا تطورات، لان انا كنعتبر كان واحد انفلات كبير من بعد في الالفينيات، اللي هو ديال ذاك الدعم اللي هو انا كنعتبره فاحش، زعما غير مقبول، ومن الناحيه الاخلاقيه غير مقبول بتاتا الصحافه بهذاك الشكل، باش نديروا بهذاك الشكل غير مقبول. دونك كنعتقد هذا هو باش نرجعوا للقضيه ديال النماذج الاقتصاديه، وعلاش خصنا كنعتقد خاص تكون عندنا في الذهن ديالنا هذه المساله ديال النماذج الاقتصاديه، باش نفهموا كيفاش الصحافه تطورت في المغرب. لانه البزوغ او الولوج ديال الصحافه المستقله، شنو ملي كنهضروا على الصحافه المستقله بعدا خصنا نحدوا المفاهيم. اش نعنيو بالصحافه المستقله؟ بعجاله، الصحافه المستقله من ناحيه الاقتصاديه التجاريه هي من يملكها، فهمتي؟ ما تتملكهاش الدوله، ما كتملكهاش الدوله ولا ما كيملكهاش حزب سياسي ولا شي مجموعه ايديولوجيه. دونك هذيك هذه نوع من اللي بغينا نقولوا، هذه من سميتو من علامات انها صحافه مستقله من الناحيه التجاريه، ماشي من الناحيه التحريريه. فهمتي كاين الفرق؟ دابا ملي كنجيو من الناحيه التحريريه، وهنا فين خاص يكون النقاش، تما فين كاين الاشكال، وفين الناس كتكون مغالطات. بحال دابا اليوم كاين الناس اللي ملي كيسمعوا بشر بحالي كيقولوا راه ما بقاتش مؤسسات اعلاميه مستقله، كيقولوا دخين هذا الشيء علاش تيهضر، هو ما عمرو واش ما عاش في المغرب، واش ما كيمشيش للمغرب، واش ما كيشوفش الكيوسك ماروكانش ديال المغرب اش فيهم التنوع ديال الصحف اللي بابي اللي فورما سميتو طابلويد، اللي فورما برودشيت، اللي يومي، اللي اسبوعي، اللي هذا المراه ديال الكره، ديال الرياضه، ديال هذه يقول لك ما كايناش صحافه مستقله. الو اش تنعنيو بالصحافه المستقله؟ كنعتقد انه طريقه من الطرق باش الانسان يقاد زعما الفكر ديالو مع ملي كيهضر على الصحافه، هي يرجع للوظائف ديال الصحافه. شنو هي الوظائف ديال الصحافه في اطار ديمقراطي؟ الوظائف الصحافه في اطار ديمقراطي، وهادشي تسمح لي راه هذا الكلام هذا قلته، ولكن راه اساسي. هو من الوظائف هي الوظيفه ديال مراقبه النخب. ملي كنقول مستقله، واش هذه الصحافه هذه كتقوم بدورها ديال مراقبه النخب؟ بمعنى اخر، واش عندها واحد التوجه نقدي يقدر يكون ايجابي، واش فهمتي؟ ولكن ماشي دائما ايجابي، يقدر يكون حتى هو نقد سلبي للعطاء ديال من يحكم البلاد. المغرب كنعتقد اننا نقدروا نتفاهموا ان اللي كيحكم البلاد، اللي عنده الكلمه الاخيره في الحكامه ديال السياسيه وحتى الاقتصاديه ديال البلاد، راه هي الملكيه، واش فهمتي؟ فبالتالي انا الا بغيت نصنع واحد الاداه اللي كيقيس الاستقلاليه ديال الصحافه المغربيه، اش غادي ندير؟ غنلقى واحد الاداه اللي كتعطيني شنو هو المقياس ديال التوجه النقدي تجاه الملكيه، لان هي اللي كتحكم. بحال اللي كتجي هنا لفرنسا وتتقول لي راه الصحافه مستقله، ولكن ما كيدويوش على ماكرون ولا ما كيدويوش على البرلمان، واش راه نفس الشيء، لانه شكون اللي عنده هذا في المغرب؟ قول لي بغيتي في اخنوش، قول لي بغيتي في هذا، ولكن ما خاصكش تدوي على المركز ديال السلطه اللي هو الملكيه، الفاعلين الاساسيين. دونك بالتالي علاش انا تنقول انه راه بدات شي حاجه في التسعينات؟ لانه كانت الصحافه اللي كانت بدات تتنبش. ما غاديش نقول انها زعما تعاطات مع الملكيه كيف ما الصحافه الانجليزيه البريطانيه تتعاطى مع الملكيه لهذا، ولكن شويه. وهذه المسائل نقدر نقولها لان الحمد لله داكشي مكتوب ومدون وموثق، واش فهمتي؟ كاين وثائق كتبنا والناس كتبوا الى اخره. ملي في لو جورنال هضرنا على مساله القضيه ديال بنت اوفقير، ملكه اوفقير، هضرنا على بن بركه، هضرنا على ماشي غير هادشي، هضرنا حتى على سميتو، هضرنا على لونا. انذاك كانوا عندنا عده
عده ملفات على لونا وعلى التدبير ديال لونا، هادشي في وقت الحسن الثاني. فبزاف هضرنا على البوليس، هضرنا على الجيش، القضيه ديال مصطفى اديب تكلمنا عليها، وهذيك من بعد حتى توفى الحسن الثاني. ولكن قبل هضرنا على سميتو على الشرطه، هضرنا على كتهضر على البصري. راه في شتنبر 1998 الغلاف ديال لو جورنال كان بصري دوا بارتير. هادشي البصري فوقاش مشى؟ البصري مشى حتى لشتنبر 99. انا كنهضر لك على سميتو، كنهضر لك على شتنبر 98 مازال الحسن الثاني حي يرزق. واش مشيت بنقول لك دونك علاش كنديروا هادشي؟ ماشي حيت حنا اقوياء، هادشي اللي خص الناس يفهموا. ملي كنقول هذا الكلام، ملي كنقول راه بدات واحد شويه ديال الانفتاح، ما كنعنيش به انه راه جاو شي صحفيين سوبرمان، جاو شي صحفيين عندهم واحد القوه خارقه للعاده وفرضوا نفسهم على النظام. لا، هو انه النظام قبل انه تكون نبداو في هادشي، لانه واش الحسن الثاني غادي زعما غادي نحيرو الا بغى يشد، الا كان باغي يشد زعما ما عمرنا حنا كنا تنقولوا مع راسنا حنا كاع وصلنا لهذا المستوى ديال القوه وديال التاثير على الراي العام، اللي راه الملك غادي يخاف منا ما غيقيسنا شيء. واش فهمتي؟ دونك كانت لانه ماشي ديمقراطيه، لانه ما عندناش دستور ديمقراطي، لانه كصحفيين ما عندنا شيء ما عندنا شيء الحمايه ديال القانون اللي خصها تكون دستوريه. معناه انه ما تمكننا نديروا داك الشيء غير حيت هما ما خلاونا نديروا داك الشيء. واش فهمتي؟ واللي كان كيوقع هنا فين كاينه مغالطه اخرى، هو الناس كانوا كيحسبهم انه هما اللي كانوا كيوحيوا لنا. انا واحد الوقت الاتحاديين خرجوا بواحد الكلام تيقولوا راه هذوك الدراري، لان كنا صغار ديك الساعات ما كتدخلش دماغات عباد الله انه الناس اللي كان عندهم ديك الساعات في العمر اللي كان عندنا انه كنا كنكتبوا في هذيك المسائل الى اخره، كانوا هذوك الدراري ما يمكنش يتجرؤوا يديروا استجواب مع ملكه او فقير ويديروا غلاف على بن بركه ويمشيو يلقاو الدار ديال بوكر الحسوني ويخرجوا الادريسه ديالو ويقولوا هو هذا راه كان من الناس اللي اختطفوا بن بركه وبلا شك من الناس اللي قتلوا بن بركه. هذا ما داروا داك الشيء حتى عطاهم تعليمات باش يديروها. والحال انه نقدر والتاريخ بين انه راه ما عطاونا لا تعليمات الاول، وغير اللي وقع شنو هو التعاطي ديالهم مع داك الشيء اللي كنا كنديروا كان ايجابي، لان كان ممكن يعاقبونا. صحيح. واش فهمتي؟ ما عاقبونا شيء ديك الساعات. من بعد صدقنا ملي مات الحسن الثاني وجا محمد السادس صدقنا في قضيه اخرى. دونك باش نرجع للقضيه ديال النموذج الاقتصادي السي ابراهيم، هو الانسان خصو يتساءل كيفاش هذه الصحافه اللي كانت فيها بوادر الاستقلال منين جات، كيفاش وصلت. فبديت في الاول قلت لك تكلمت على المساله الاقتصاديه بمعنى اخر انه هذه الصحف منهم لو جورنال منهم وقبل من لو جورنال، لان كنعتبر ان حنا جينا في واحد الحركيه، كان واحد السلسله ديال الصحف منهم في الخصوص لا في ايكونومي. فهمتي؟ اللي كان كيملكها قبل دابا راه كيملكها اخنوش كان شراها دايوغ البصري، هو اللي دفع اخنوش يشريها من عند سميتو من عند سيرفون شغيبر. كان جون لي سيرفون شغيبر هو اللي كان كيملكها. هذه الصحف اللي القصد ديالها هي الارباح في اطار الصحافه، كما هو الحال لجميع الاكبر الصحف في العالم. راه تخدم باش تربح الفلوس ماشي باش تخسرهم، ولكن في احترامي المعايير ديال الصحافه المستقله الجيده الى اخره. معنى هذا انه خاص تكون عندك موارد اللي كتجعل انك تستخدم في العمل ديالك. واش فهمتي؟ لان ماشي ولاش تتولي سجين ديال المساهم ديالك، وما كتبقاش مستقل، لان هذا حتى هو راه ماشي ملي كنقول استقلاليه راه خصنا ندخلوا راه مساله مركبه شيئا ما، لانه الا كنتي في واحد الاطار اللي ما عندكش ارباح ولكن عندك واحد المالك ديال الجريده اللي هو ثري، غادي يبقى فين ما في اخر الشهر غيجي هو اللي غادي يخلص، هو اللي غادي يخلص عباد الله يخلص لهم الشهريات ديالهم وغادي يخلص هذا. ولكن معناه انه يبغي يكون متحرر في دماغه، هذا هو اللي غادي يتحكم في الخط. صحيح. فهمتي؟ ملي الجريده كتكون عندها كتحقق ارباح من جراء العمل ديالها بالمبيعات او بالاشهار، واش فهمتي؟ ديك الساعات الاحتمال انه المالك، كنقول الاحتمال لانه ماشي 100%، الاحتمال انه المالك تكون عنده ما يكونش متحكم 100% في الخط التحريري تولي اكبر، تولي ارجع. واش فهمتي؟ دونك المساله هذه خاصها تفهم. دونك ماشي غير خاص المالك يكون من الخواص، وخاص يكون الاطار الاقتصادي والتجاري والبيئه الاقتصاديه والتجاريه ديال الجريده تتمكنها انها تحقق ارباح. دابا كيفاش تحقق ارباح؟ هذه هذا تطور اللي ماشي غير في المغرب، هذا الشيء بدا في الولايات المتحده بالخصوص ومن بعد بريطانيا ومن بعد اوروبا الى اخره. وقع واحد التحول في اواخر
نصف منتصف الى اواخر القرن 19، بالخصوص في الولايات المتحده ومن بعد انتشر لبلدان اخرى، ديال انه الصحافه اصبحت مربحه، الشركات الصحفيه اصبحت مربحه بناء على الاشهار. بمعنى اخر، ملي كتجي وتتحلل المداخيل ديال الجريده غادي تلقى انه المنبع الاول ديال المداخيل هو سميتو هو الاشهار، ماشي هو المبيعات. فهمتي؟ دونك هذا كان تحول مهم جدا. دابا الى حد الان اغلبيه الصحف في العالم اللي هي مربحه ماشي بالمداخيل ديال المبيعات، مربحه بالاشهار اغلبيه الاحيان. واش فهمتي؟ الاشهار شكون اللي كيعطيه لك؟ راه فعلا الدوله تعطي الاشهار، ماشي ما تعطيش، ولكن في اغلبيه الاحيان هي السوق الحره. بمعنى اخر، خاص يكون عندك واحد النسيج اقتصادي كثيف ومتنوع. صحيح. كثيف لانه خاص الكم، الا ما عندكش الكم ما غاديش يكون الاشهار في المستوى المطلوب. ومن ناحيه ديال ومتنوع من ناحيه الكيف. علاش؟ لانه ما خاصش يكون الجريده ما خاصهاش تكون راهنه من واحد ولا جوج ولا ثلاثه المعلنين. صحيح. لانه الا تقلق عليك واحد فيهم خاصك تتهبط الريدو تشد الحانوت. واش فهمتي بغيت نقول لك؟ بمعنى مثلا الان انا عندي اليقين انه كاين شركات كبرى في الولايات المتحده اللي كترفض التعامل مع نيويورك تايمز، التي تقاطع نيويورك تايمز. ولكن ماشي مشكل بالنسبه لنيويورك تايمز. علاش؟ لانه الاقتصاد الامريكي شاسع ومتنوع. الى تخاصم معك واحد راه عندك جوج اخرين. واش فهمتي بغيت نقول لك؟ وحنا الرهان اللي كنا، هذا هو اللي كان الرهان ديالنا حنا ملي بدينا لو جورنال هيبدومادير، ملي بدينا لو جورنال ومن بعد ولا الجورنال هيبدومادير. الرهان ديالنا وكنا قلنا راه يمكن الراسماليه المغربيه، كنهضروا على راس المال دابا، وصلت لواحد المستوى ديال التنوع اللي كيجعل انه نقدروا نديروا واحد الجريده اللي تتحترم المعايير ديال الصحافه الحره، اللي معناها شنو. نرجع عاوتاني الوظيفه الاوليه ديال الصحافه في اطار ديمقراطي ومنفتح، اللي هي مراقبه النخب. ياك؟ راه النخب ماشي غير النخب السياسيه، راه حتى النخب الاقتصاديه. دابا الا رجعتي للجمله راه تلقى ملفات درناهم مثلا على بن جلون. الناس راه كاين البعض اللي ينسى ان بن جلون كان مقاطع للجورنال، وبن جلون راه عنده شركات متعدده. علاش كان مقاطع للجورنال؟ كان مقاطع للجورنال لان شاف ان لونا والمالك وداكشي تا هما كانوا مقاطعين. ولكن اكثر من هذا، ان خرجنا ملف اللي نددنا فيه واحد شي عمليه تدار اللي غير قانونيه وما عمره تعاقب عليها بالدليل والحجه. باش نقول لك بالدليل والحجه، لانه ما عمره تجرأ انه يتابعنا قضائيا. وقلنا انه كذب على في سميتو في الستاتيو ديالو الى اخره، ودار شي عمليات اللي هي غير قانونيه الى اخره. هادشي كلشي كتبناه. دونك بمعنى اخر، انه انا ملي كنوض وكندير ملف على عثمان بن جلون، راه كنعرف راه مشى ليا البيدجي ديال البي ام سي، مشى ليا صوفاك، ومشى ليا. ولكن خاص نكون مرتاح انه راه كاين شركات اخرى اللي غتبقى تتعامل معايا باش نبقى مستمر. فالمشكل في المغرب هو انه يمكن اولا هذيك التعدديه يمكن ما وصلنا لهاش، فهمتي؟ ولكن اخطر من هذا هو انه هذيك البوادر اللي كانت من بعد ما بقاتش. علاش؟ لانه علاش كان راس المال المغربي كيعطي الاشهار لواحد الصحافه اللي كان عندها واحد الصوت تحريري قوي. ملي كنقول قوي، هو ينتقد السلطه، ماشي كاع كينتقدها كما قلت عاوتاني. ما بغيتش الناس يفهموا انا كنقول ان الصحافه كانت بحال واشنطن بوست ولا هذه، ولكن نسبيا مع داكشي اللي كان قبل ومع داكشي اللي غادي يجي من بعد. علاش هذا راس المال كيقبل يعطي؟ لان كيعرف انه ما كيجازف شيء، ما كيخاطر شيء. واش فهمتي؟ لان كيقول مع راسو هاد الصحافه هذه راه الملكيه مخليها، راه ما تمنعات ما والو. دونك بنيانيه، دونك ما عنديش انا علاش. دونك الا عطيت الاشاره وجاو قال لي شي حاجه، نقول لهم ولكن راه زعما انتم راه الاشارات اللي بالتصرف ديالكم معهم هو انهم راكم قابلينهم في اللعبه. وحنا هاد الناس هادو فعلا باقي نعقل كانوا عندنا صفحات ماليه كانت مزيانه. صحافات كانت عندنا واحد داكشي الاقتصاد كنا كنتعاطاو معاه حتى هو كنعتقد بواحد شويه ديال نسبيا واحد شويه ديال الاختصاص والمعرفه الى اخره والجوده. فبالتالي كانوا كيتجاوبوا معنا الناس اللي كانوا رجال الاعمال. نستمر في النماذج الاقتصاديه ديال الاعلام المغربي. دونك كنا كنهضروا على الفتره ديال التسعينات وسميتو والولوج ديال الصحافه اللي تسمات الصحافه المستقله، اللي هي كان واحد الجيل
ديال الصحافه اللي انا كنعتبر انه صراحه بدا مع لا في ايكونوميك، ومن بعد جا لو جورنال الصحيفه، ومن بعد لو جورنال الصحيفه جا حتى جا هادو جاو حتى حتى وقت محمد السادس جا دومان ودومان وتركل، هادو تاكل جاو حتى من بعد. هادو انا نيشان. كنعتبرهم هادو جيل واحد، ولكن اللي في هذا الجيل الجرائد اللي كانت وقت الحسن الثاني كانت هي الجورنال والصحيفه. صحيفه. دابا والاسئله من الاسئله اعتقد الاهم اللي الانسان خصو يطرح على نفسه باش يفهم اش وقع، هي هذه المساله هذه. ملي كنفهموا المساله ديال المركزيه ديال المداخل ديال الاشهار، الصحافه الحره، وانه بلا هذيك المداخل ما غاديش تكون شيء، ما غاديش تكون استقلاليه تجاريه اقتصاديه، وبالتالي حتى الاستقلاليه التحريريه غادي تكون فيها ان خاصنا نتسائلوا هذه المداخل منين تجي من عند شركات متعدده، وخاصنا نتسائلوا علاش هذه الشركات المتعدده تجرأت وبدات تتعامل مع صحف اللي كان عندها واحد الخط التحريري اللي هو كان فيه الانتقاد، وكان فيه واحد شويه ديال الجرأه. وراه تكلمت على شنو المواضيع اللي كنا هذا الجرائد اللي كتقول البصري خصو يمشي بحاله، وحنا ماشي جريده حزبيه معنى اخر. انا ماشي شي رئيس حزب اللي قال لي يكتب على البصري يمشي بحاله. القضيه ديال رجال الاعمال الملك انا ذاك راجل بنته فؤاد الفيلالي درناه في الغلاف وانتقدناه الى اخره. فباش نفهموا اش وقع خاص لابد نسترجعوا واحد المحطات مهمه في التسعينات اللي هي حمله التطهير. ولكن قبل ما نوصل لحمله التطهير اللي وقعت في 96 97 خاصنا نشوفوا شنو هو منين جات هذه حمله التطهير. هذه حمله التطهير اولا جات في واحد السياق عام اللي بدا بانه المغرب، وهادشي راه كنت تكلمت عليه في حلقه فريطه، ديال انه المغرب كان استثناء بالنسبه للمنطقه من ناحيه ديال الانفتاح، لانه كان انفتاح اللي نقدروا نقولوا شبه عام في المنطقه في اواخر الثمانينات اوائل التسعينات، ولكن هذاك الانفتاح تبعوا واحد الانغلاق شبه فوري سريع. ما عدا تنعتقد ما عدا البلد اللي كانت استثناء هي المغرب، اللي بقى هذاك الانفتاح بقى غادي مستمر. فهمتي؟ ماشي ما وليناش ديمقراطيه، ولكن الانفتاح بقى غادي مستمر اللي كان في السنوات التسعينيات مع الحسن الثاني. دونك علاش هذاك الانفتاح بقى؟ انا القراءه ديالي، القراءه اللي عندها واحد كنعتبر ان الاقتصاد تيفسر بزاف د الحوايج، هو انه الحسن الثاني فهم انه الاستقرار ديال البلاد وبالتالي الاستمراريه ديال الملكيه مبنيه على ان في جميع البلدان العالم انه الساكنه فرحانه واكله شاربه اناس. السؤال كيبقى مين غادي تجي هذيك الموارد وهذاك سميتو هذاك الموارد الاقتصاديه منين تجي؟ ما بقاش تقدر تجي من عند الدوله، لانه كنا الاقتصاد اللي هو مبني على العموم، مبني على الدوله، فشل في انذاك في السبعينات وفي الثمانينات، وترتب عليه هذيك الازمه الخانقه ديال 83، واللي قبل منها داكشي اللي وقع في 81 في الدار البيضاء الى اخره. ملي هادشي حتى هو راه تكلمنا عليه، ملي الدوله اضطرات لانها كانت في ازمه ماليه، اضطرت انه تخفض من الدعم ديال عده سميتو الفارنه والدقيق وزيت المواد الاوليه. فبالتالي الحسن الثاني فهم واحد القضيه، هو انه خاص بدا يفتح المجال للخواص. علاش؟ لانه الخواص هو اللي غادي ديك الساعات غادي سميتو غادي يطور البلاد من الناحيه الاقتصاديه، والخواص هو اللي غادي يمول الدوله عبر الضرائب. واش فهمتي؟ اذا فكرتي غير بالمفهوم ديال المداخل ديال الدوله، المداخل ديال الدوله هي الضرائب. واش فهمتي؟ في اطار المغرب عندنا شويه الفوسفات، ولكن ما عندناش زعما الا ما جبتيهاش من الضرائب ما عندك منين تجيبها. الا ما عاوناتكش باش نبسط، الا ما عاوناتكش الدول سميتو الشقيقه الى اخره. ها السعوديه تعطيك شويه الفلوس، ها يمكن الولايات المتحده ما كتعطيش، داكشي قليل بزاف. اوروبا عطات، الاتحاد الاوروبي عطى بزاف. هذا الا ما عندكش هذا الشيء والفوسفات ما كافي شيء، ما عندك وسيله وحده هي الضرائب منين غادي تجيبها؟ غادي تجيبها الا كان عندك اقتصاد مزدهر. في هذه الحاله هو راه خاص يكون عندك واحد المجال الخواص اللي غادي اللي كيتطور بواحد الوتيره اللي هي مقبوله. فهو فهم هذه القضيه. بمعنى اخر، الا قبلتي هذه الفكره هذه، الا كنتي انت الحسن الثاني وقلتي بون ما عندي ما ندير، خصني رجال الاعمال
خاصني ناس اللي كيجازفوا، ناس من الناحيه الاقتصاديه، خاصني مقاولين. اشنا هي البيئه اللي غادي دير هذوك المقاولين باش يديروا المقاوله؟ ماشي غامر. فهمتي، تما كيولي التساؤل. دونك هنا بون، هذه ما غاديش ندخل في هذا النقاش، ولكن كاين واحد شبه اذا بغينا نقولوا كاين واحد شبه اجماع على انه ما غاديش نقول ان الديمقراطيه لازمه باش يكون اقتصاد حر، وباش يكون، لان كاين عده بلدان اللي غير ديمقراطيه وعندها تعدديه في الشركات ديالها وراس مالها الى اخره. ولكن على الاقل قدر الامكان خاص تكون عندك سميتو دوره تحقق القانون، بمعنى اخر انه القوانين اللي كتاثر المجال ديال هذه الشركات خاصها تكون معروفه ومقبوله. واش فهمتي؟ واش هذه القوانين هذه واش الناس صوتوا عليها ومنين جات الله اعلم، ولكن خاصها تكون ثابته ومعروفه. المجال ديال المقاوله ما كيتقبلوا شيء هو ملي كيكون عندك واحد رئيس الدوله ولا النخب اللي كتحكم في الدوله كدير داكشي اللي في راسها فوق ما بغات. هذه اللي ما مقبولاش. اما دير لي قانون واخا هذاك القانون راه في صالحك انت، راه بعدا غنعرف مع متعاملين. لكن ما كاينش هذيك الانسيغتيتود ديال ليغال جوريديك ديال ما عرفتيش. وهذا اللي كيعني ان خاص يكون عندك واحد القضاء حتى هو اللي كتعرف راسك الا مشيتي امام القضاء راه غادي هذاك القاضي يحكم بناء على القانون، ما غاديش يحكم لان واحد عيط ليه عطاه سميتو التعليمات. واش فهمتي؟ هذه داخله في هذه القضيه هذه قدر الامكان. فكنعتقد انه وبالتالي نعطيك مثال زيد، انا ما كنتذكرش، يمكن الاخوان اللي كيتصنتوني اللي عندهم شي مثال اللي كاين فيه هادشي اللي كيقول مرحبا بهم، ولكن انا ما كنتذكرش ان في التسعينات الدوله استعملت الضرائب لمعاقبه شخص ما. هادشي اللي ولا كيدار بصفه صناعيه من بعد 2000. الاستعمال ديال الضرائب كاداه ديال القمع ولا صناعي. الحسن الثاني ما كانش كيدير هذه القضيه، لانه كنعتقد انه النخب انذاك، لان الحسن الثاني ما كانش بوحدو، لان عاوتاني نذكروا شكون اللي كان ضارب الحسن الثاني. كان هما ديال المخزن، ولكن كم من الناحيه ديال التكوين ديالهم وحتى من الناحيه ديال التمكن ديالهم من المسائل الاقتصاديه كانوا في واحد المستوى اعلى من هادشي اللي عندنا حنا دابا. كان عندك مزيان بالفقيه، كان حتى درجته كان اكثر واخا بقى، ولكن انا ذاك كان هذا. دونك الا شدينا وشفنا الناس اللي كانوا عبد الرحمن السعيدي الى اخره، الناس اللي كانوا متمكنين من هذه المسائل هذه، وهذوك الناس كانوا كيفهموا واحد القضيه، هو انه لما تتعسف على المقاول باش غادي يجاوبك المقاول؟ غادي يجاوبك يمكن باقوى سلاح ضدك اللي هو ما غيبقاش يستثمر. واش فهمتي؟ داكشي ديال اذهب انت وربك فقاتلا نحن لا قاعدون. بغيتيني يا سيدي انا نستثمر باش نخدم لك عباد الله ونخلص لك الضرائب باش تكون عندك انت الوسائل باش تحكم البلاد، ونخدم لك عباد الله باش ما ينزلوا شي للزنقه كيف نزلوا في الريف وكيف نزلوا في 20 فبراير وكيف هذه والله يرحم بابك عطينا واحد شويه ديال الضمانات القانونيه. واش فهمتي؟ لانه كاين حد للريع، لان تقدر تقول لي ولكن راه عندهم شركات ريع راه كاينه موجوده، ولكن ما تقدرش عاوتاني دير الريع مع كل شيء. والريع ما كيخلقش الثروات. صحيح. واش فهمتي؟ الريع ما كيخلقش الثروات. الناس اللي كيخلقوا الثروات ديال بصح، الناس اللي كيقراو الاقتصاد كيعرفوا هذه المساله، هما المجازفين. هو اللي كيمشي لك دوك الاسواق الصعيبه، هو اللي كيبقى يصدع راسو باش يلقى شي منتوج اللي ما كاين شي كيجيبوه جديد. هادو هما اللي كيخلقوا لك الثروات. اما بنادم اللي متكي في راسو وكيلعب بسميتو بالاثمنه ديال البنزين وعاطيه انت شي مقلع ديال الرمال كذا، ما كيخلق لك حتى شي حاجه، ما كيخدمش لك الناس داكشي قليل، ما كيدير لك والو. باش فهمتي؟ دونك بمعنى اخر انه ملي كتستعمل السلاح الفتاك النووي ديال سميتو ديال الضريبه، هي انت ما تفهمش في الاقتصاد السياسي. معناه انك ما بغيتيش الناس يبقاو يجلسوا. الحسن الثاني ما كانش طاح في هذا الخطا هذا. بين قوسين سي جامعي وتكمل. انا تنذكر واحد الجواب ديال الراحل الحسن الثاني للانسان كلير في الحوار اللي درت معاه هنا في الرباط. قال لها مالوغوزمون مدام لي زاندستريال ماروكان نو باي با لوغ زامبو. وي فهمتي؟ هذا كان صريح في حوار مع وي. الوغ جوستومون هنا فين غادي نرجعوا لحمله التطهير. دابا هادشي كلشي باش هادشي تمهيد المساله ديال حمله التطهير. دابا اللي وقع هو انه دابا عطيتك الا بغيتي تقول السياق العام الاقتصادي ديالك واحد النظام اللي فهم انه خاص رجال الاعمال يكون عندهم واحد البيئه اللي تجعلهم انهم تيجازفوا وتستثمروا، لماذا؟ لانه استقرار البلاد مقترن بالتطور هذا. واش فهمتي؟ حتى من المنظور الضيق ديال سميتو ديال المصلحه ديال الملكيه كانت فهمت ان محتاجه هذه المساله هذه. واش فهمتي؟ دونك هذا المجال هذا بدا كيتحل. اللي وقع شنو هو انه الحسن الثاني كان مشى للولايات المتحده باش يداوى
ما عرفتش باش كتذكر هذه المساله ديال سي ابراهيم في 95 1995. وكان انذاك كانت واحد الاشاعه ديال انه الناس كاع شي ناس كانوا كيقولوا راه توفى الى اخره. وكان عنده كان تما فين لقاو عنده شي مرض ما عمرنا عرفناه الى يومنا هذا شنو هو، ولكن تما وكان مشى باش يداوى الى ملي رجع في اكتوبر ملي مشى باش يدير انفتاح البرلمان ديال الافتتاح ديال البرلمان، طلق قنبله. مشى وقال عندي واحد البنك الدولي دار واحد التقرير ها هو وردو تعطى سميتو الراي العام. هاد التقرير كيقول لنا علاش حنا اشنا هي العوائق ديال سميتو ديال النمو الاقتصادي في هذه البلاد هذه. وما بين الناس اللي قراو داكشي اش لقاو ان التقرير ديال البنك الدولي كيقول انه كاين واحد جوج ديال الوزارات اللي كتلعب واحد الدور سلبي جدا في التطوير ديال الاقتصاد وفي النمو ديال البلاد، انهم كيعيقوا النمو ديال البلاد، اللي هما وزاره الماليه ووزاره الداخليه. الناس تبروا، حتى المعارضه تبهرات، لانه الحسن الثاني انتقد راسو، لانه الماليه ديال من ولا باقي تعقل وزاره السياده. كانوا خدرنا القضيه ديال وزاره السياده، هادو وزاره ديال السياده ديالو ما كيدخل فيهم حتى واحد، ما الى يومنا هذا راه مازالين. ف ملي طلق داك القنبله كان واحد الحماس كبير جدا. ولكن وقع شنو هي ان الدوله العميقه بحال بغيتي تقول بحال انتفضات باش باي طريقه انتفضات عبر الدريس البصري، اللي كان اعتقد غادي يرتكب اكبر خطا سياسي في حياته. هو انه غادي يمشي عند الحسن الثاني وغادي يقول ليه اسيدنا راه في هذا التقرير راه كاين واحد الفقره ولا واحد الشق كيهضر على انه رجال الاعمال المغاربه ما كيأديوش الضرائب ديالهم، وراه دايرين المصايب. بالخصوص ديك الساعات كانوا في سميتهم سميتو كانوا كيغشوا في داكشي ديال الاستيراد ديال البضاعه، لان كانوا الاغلبيه ديال الشركات ديال النسيج كانوا كيشريوه كانوا كيجيبوه من برا وكيديروه هنا لا كونفيكسيون كيعاود يبيعوه وكيوقع الغش لانه كانت فيه على الضرائب. الى هذاك الثوب كيدخل خصو يخرج كله باش فهمتي ما يتباعش هنا. هما كانوا كيغشوا، كانوا كيخليو شي وحدين ماشي كلشي ولكن شي وحدين كانوا كيغشوا في هذه المسائل هذه واش فهمتي. لي زوتوريزاسيون طومبورير لي زاتي بي جو كانوا كيسموا كاش عاقل بالسميه بالخصوص. مشى عنده قال له راه عندنا مشكل ديال هذا. ضرب في الحسن الثاني قال له دير خدمتك، سير عند الناس اللي مكلفين بهذا الشيء. سير باقي نعقل انا داك كان السميه ديال السيد اللي مكلف بالديوانه السي عمور، وكان ديك الساعه القباج هو وزير الماليه. قال له سير عند القباج وسير عند عمور وشوفوا شوفوا قوموا بالعمل ديالكم، طبقوا القانون. هو هذيك طبقوا القانون البصري باش خداها دير لهم ما درتي المعارضه في الستينات وفي اوائل الثمانينات الى اخره. مشاو سيدي ولاو كيخطفوا لك في عباد الله وكيعذبوا لك في عباد الله. واحد باقي نعقل واحد الشاب كان عنده واحد لوزين صغيره ديال شيبس مسكين حتى هو مهزوز ومعذب ومعلق وهذا اش وقع. نط الثوره عند رجال الاعمال. وكان ديك الساعات اللي كيترأس الكونفدراليه العامه ديال المقاولات المغربيه كان هو عبد الرحيم الحجوجي، وطاحوا في عبد الرحيم الحجوجي ترجل. واش فهمتي؟ عبد الرحيم الحجوجي لعب دور سياسي انذاك، ماشي غير دور ديال الحمايه الضيقه ديال المقاولات، ولكن واجه البصري. واش فهمتي؟ دونك واش وقع سميتو العزوف على الاستثمار. داروا الاضراب ديال الاستثمار. وكما قلت لك الاضراب على الاستثمار سلاح خطير جدا ضد الدوله، لان ما عندك ما دير. واش فهمتي؟ تقدر تشد واحد المعارض يساري تعذبوا باش يسكتوا هذا وهذا، ولكن اش غادي دير المقاول اللي ما بغاش يستثمر؟ كي غدير ليه؟ ما عندك ما ديرليش. ديك اخواني تتشدني تتخطفني وتتعلقني. يا سيدي ما بقيتش انا غندير معاك هذا الاستثمار. انا خويا خايف منك تجي تكرفس عليا. انا سيدي ما خصنيش من هذا الصداع هذا. واش فهمتي؟ تما اش غادي يوقع؟ وانت غتشوف الصله مع الصحافه اللي غادي يوقع هو انه ملي وقعت ذاك الازمه ورجال الاعمال بالخصوص على راسهم السي عبد الرحيم الحجوجي الله يرحمه وناس اخرين بالوساطه ديال درجتو، لان درجتو انا كان في الحكومه وكان قريب من هاد الناس اللي درجتو براسو، كان رجل اعمال. كان غادي مشى عند الملك وقال له هادشي راه ما يمكنش. قال له راه هادشي مشينا بعيد بزاف ودابا راه المخزن غادي يكون دق. راه ماشي قضيه ديال هادو عندهم الحق ولا ماشي عندهم الحق. راه هاد الناس هادو الا ما كاين استثمار
راه ما كاين خدمه، ما كاينه خدمه. البطاله عباد الله عند الزنقه، وديك الساعه غنصدقوا في 81 ونصدقوا في سميتو. ناض الحسن الثاني خدا قرار انه يجي من جهه من جهه المقاولين، وتم العفو على هذوك اللي كانوا تشدوا. فاشنو هي العلاقه مع الصحافه في هذا الشيء كله؟ هو انه ملي قبيله كنت كنقول لك راه رجال الاعمال والمقاولات قبلوا جلسوا وتعاملوا مع هذه الصحافه هذه. علاش قبلوا تعاملوا مع هذه الصحافه هذه؟ ماشي حيت السياق العام كان فيه واحد النفحه ديال الانفتاح، لانه في هذه القضيه ديال حمله التطهير اللي كانت مواجهه مباشره ما بين وزاره الداخليه بالبوليس ديالها، بالار جي ديالها، بالدي اس تي ديالها، بهذا سميتو، ومع رجال الاعمال. الملكيه مشات مع رجال الاعمال، واش فهمتي؟ دونك بمعنى اخر تصور كان هو راه مول البلاد، راه باغي هذا الشيء يتبدل. بمعنى اخر ما فيها باس الا خدمنا مع هذه الصحافه هذه اللي هي تتنتقد، واللي هي وهذه كانت من المسائل اللي لعبت في صالحنا. هو كما قلت لك حنا الماضي ديالنا، انا الماضي المهني ديالي كنت خدام في بنكه، واش فهمتي؟ دونك التكوين ديالي هو الاسكاوت، التكوين ديالي هو تدبير المقاولات. الدراري اللي كانوا معايا حتى هما التكوين ديالهم كان في الاقتصاد الى اخره. فبالتالي الناس اللي كانوا كيقراوا لو جورنال وكانوا في المجال الاعمال كانوا كيلقاو راحتهم من الناحيه الفكريه، من الناحيه الثقافيه. كانوا كيقراو مسائل اللي مكتوبه من عند الناس اللي كانوا في المجال ديالهم قبل. دونك كيعرفوا واش تيديروا. المهم متمكنين من سميتو، متمكنين من المبادئ ديال هذا الحق، هذه الحقول المتعدده ديال التدبير وديال الاقتصاد. فهذا ما يفسر انه الا جمعتي هذه العناصر هذه كلها ديال كان واحد الانفتاح. وقضيه اخرى اللي الناس تقدر تسول، ولكن نتوما راه ما كتبتوش غير على الاقتصاد وعلى لونا وعلى هادي وهذا راه كتبتوا على ملكه افقر، كتبتوا. حنا مثلا كنا من الناس اللي كنقول من الناس كنا جريده، ويمكن الجرائد ديال الاصدقاء ديالنا ديال اليسار، ماشي حتى الاتحاد الاشتراكي. الاتحاد الاشتراكي ديك الساعات كان دخل جواب سميتو، سمح لي هذه العباره هذه، ديال صحف اخرى اللي كيسميوها هما اليسار المتطرف، ولكن انا كنعتبرهم راديكاليين ديمقراطيين ولو عندهم افكار ماركسيه الى اخره. كانت غير هذه الصحافه هذه اللي كانت كتجرأ مثلا الدفاع على ابراهيم السرفاتي. حنايا درنا غلاف على ابراهيم السرفاتي، ودرنا استجواب مع ابراهيم السرفاتي ملي كان في المنفى، لان كان منفي، كنطالبوا بالرجوع ديالو، اللي في وقت اللي الحسن الثاني كان قال راه عمره ما غادي يدخل المغرب. صحيح، ما حدي انا حي، ما حدي انا حي. وباش نعطيك واحد سميتو، واحد لانيكدوت، واحد القصه طريفه شي شويه اللي ولكن عندها كنعتقد عندها واحد المغزى مهم على العلاقه ديال الحسن الثاني مع الصحافه، لان هذا هو الموضوع اللي كنتكلموا عليه. هو انه حنا ملي بدينا في الخط التحريري ديالنا غاديين هذا، واحد النهار اتصل بيا الوالد الله يرحمه، قال لي شوف، قال لي راه عيط لي البصري وبغى يتلاقى معايا. قلت له بقيت كنضحك، لان بون كتعرف القصه ديال الوليد مع البصري. شكون 93 كانت القضيه ديال الرساله ديال البصري. كان الوالد كتب واحد المقال على السياسه في المغرب، وقال كان دار مقال كيقول فيه انه المغرب ما فيهش التعدديه، وان المغرب راه من ديما كان هو الحزب الواحد، وهي كيكتبوا علينا كيقولوا لنا تعدديه الحزب، راه كاين حزب واحد راه هو الحزب ديال المخزن. وعلى اثر هذاك المقال استدعاه البصري وبخو بواحد الطريقه اللي هي مهينه. الوالد بقى فيه الحال، خرج من بعد دار ليه جواب رساله شكون انت، حيت هو كان بقى كيقول لي البصري شكون بغيتي تكون، شكون انت، فدار ليه هو رساله قال لي شكون انت. دونك ملي عيط لي الوالد في 99 ديك الساعات قال لي راه البصري بغى يتلاقى معايا، وراه بغى يتلاقى معايا على لو جورنال. قلت له غريب زعما الجورنال، زعما هذا هو من المنشئين ديال الجورنال. وقال لي راه قلتها لي، ولكن قال لي راه بغى يهضر معايا انا، ما بغاش يهضر معكم انتم، ما بغاش يهضر معكم انتم. قلت له واخا ثم مازال صغار يمكن. دونك ملي مشى بقاو هذا الوالد رفض، بقى الوالد كيضحك. قلت ليه واش قلتي ليه؟ قلت ليه ملي قال لي نتلاقاو هذا، قال لي وتجي عندي البيرو، قال له السيد رئيس واش عقلتي الشطره ملي مشيت عندك البيرو واختار الاخر تلاقاو في جهه. المهم اتفقوا يتلاقاو، الا بغينا نقولوا تيغان نوتر، تلاقاو عند مولاي محمد الخليفه، لان مولاي محمد الخليفه كانت عنده واحد العلاقه قويه جدا مع الوالد. كان زعما صراحه كانت عندهم واحد الصداقه قويه، ومولاي محمد الخليفه كان من الناس الكبار
ديال حزب الاستقلال، كان وزير عده مرات الى اخره، وكان من الناس القلائل لان الوالد كانت عنده علاقه سيئه جدا مع الكثير من الاستقلاليين، الناس غالطين والناس اللي كيعرفوا الوالد كيفهموا هذه المساله. وداك الشيء انسحب هو من الاستقلال. لا هو انسحب، هو براتيكمون، وحتى هما ملي كنهضروا على الاهانه داروا ليه الاهانه وحيدوا ليه، ملي كان مازال في لوبينيون حيدوا ليه المكتب، كان عنده واحد الشيفور تديه ويجيبوا حيدوه ليه، زعما داك الشيء ديال داروا ليه داك الشيء ديال هذا الحزب يا حسره. المهم ما عليناش. ولكن كان عنده بعض الاصدقاء منهم مولاي محمد الخليفه. مولاي محمد الخليفه حتى هو كانت عنده علاقه الا بغينا نقولوا مزيانه مع البصري، اتفقوا انهم غادي يتلاقاو وعيطوا وقال البصري ولا ما قال البصري، عيط مولاي محمد الخليفه قال لهم اجيو تغداو عندي، مشاو تغداو عنده. دونك من بعد عيط لي الوالد عاود لي، دونك اش وقع؟ دونك البصري اش قال له؟ البصري قال له شوف، قالوا داكشي اللي كديروا في الجورنال راه الحسن الثاني متبعو وقال لكم داكشي مزيان ولكن راه كاين واحد 3 النقاط زعما خاصكم قال لي الوالد الوالد في الاول قال له بعدا انا تهضر معايا انا، ولكن راه ماشي انا راه خدام عند ولدي انا كنكتب عمود، راه ولدي اللي كيخلصني، ماشي زعما راه ماشي انا هو اللي كنتحكم في الخط حدي. ولو انني هذه كنقولها ولو بعض الناس كيعيبوا لي على هذه القضيه، ولكن بالعكس انا بالنسبه لي شرف، وبالعكس هذا انا بالنسبه لي ملي كنقول هذا الكلام هذا كنكبر براسي. هو انه كان الوالد كنت نستشر معاه بزاف، وماشي غير هو، كانوا بزاف ديال الناس ملي كنت كنكتب كنت نستشر معاهم وكيغديو الفكر ديالي. وكنعتقد انه بالخصوص الانسان اللي كيحرر الاعمده، وبالخصوص الافتتاحيه، خاص تكون عنده هاد القابليه للنقاش مع الناس شوف اللي عندهم تجربه الناس اللي عندهم تجربه الى اخره. وفعلا كان الوالد انا كنفتخر بهذه المساله، انه ملي كنت كنكتب افتتاحيه ديما بعض كيقنعني بعض الخطرات ما كيقنعنيش الى اخره. المهم كانت عندنا دونك واخا كيقول انه ما كانش عنده فعلا من الناحيه الرسميه ما كانش عنده دور في التحرير ديال الجورنال، ولكن راه كان كيغدي الفكر ديالي وكبرت معاه. وحتى في القضايا اللي كانت انا ذاك تداول كان عنده افكار اللي كانت غالب الاحيان تتقنعني الى اخره، وكنت كنعمل بها. دونك هذا ماشي دونك قال له انا راه ما عنديش سميتو، قال له لا راه الحسن الثاني قال لي نهضر معاك انت. قال له شنو هما هاد القضايا؟ قال له كاين 3 الحوايج. قال له اولا داكشي ديال السرفاتي خاصو يرجع. راه الحسن الثاني تيقول لكم طبلوا في المطيق صح، راه ما حدو هو حي ما عمر السرفاتي ما غادي يدخل للمغرب، زعما غير ما تصدعوش راسكم، بقاو الا بغيتوا تبقاو تهضروا على السرفاتي بقاو تهضروا على السرفاتي، ولكن ما عمرو غادي يدخل للمغرب وهو واحد. وداكشي اللي وقع، السرفاتي ما دخل حتى مات الحسن الثاني. قال له ثاني شيء هذوك العدل والاحسان ما كاينلاش، لان حنا ديك الساعات كنا باش نقول لك دابا تصور انا ذاك العدل والاحسان كنا تنتعاملوا معاهم كما تنتعاملوا مع ايها سميتو السياسيين والحركات الاسلاميه، كنا تنستجوبوهم وكنتكلموا معاهم الى اخره. قال لي العدل والاحسان داكشي ما كاينلاش ديال العدل والاحسان. والثالثه عبد الله زعزع، قال له هذاك السي عبد الله زعزع داكشي الجمهوريه ما الجمهوريه، لان عبد الله زعزع حنا عندنا سميتو فوق الحسن الثاني كندير استجواب معنا وتيقول هو جمهوري وخص الجمهوريه والجمهوريه كان يجهروا بها. وتصور دابا شي عبد الله زعزع ينوض تقول هاد الهضره، شوف هذوك شوف اش غادي اش يديروا ليه هادو اللي كاينين دابا اش غادي يديروا داك خرج. قال لي الوالد قال لي شوف ما على الرسول الا البلاغ، انا هذا الكلام هذا ديالك راه غادي ندير لهم، ولو انني راه ما تنعتقدش انهم غادي يبدلوا زعما التصور ديالهم، ولكن راه غادي نقول لهم. فعلا هضر معايا الوالد وفعلا ما بدلناش التصور، ولكن ملي كنقول ما بدلناش التصور ما درناش داكشي بخشونه ولا زعما بقينا غاديين في الخط التحريري ديالنا في اطار زعما ما عمرنا قلنا الملكيه خصها تحيد، حنا الموقف ديالنا ما عمرنا قلنا الملكيه خصها تمشي ولا بالعكس. مثلا ملي نعطيك مثال، ملي درنا اول مره انا كتبت على ملكه وفقير وكتبت واحد ديك الساعه باش نقول لك عرفتي فوقاش في افريل قبل في 98 في 98 لا 98 لا 99 اسمح لي 99 كنت درت ملي خرج كتابها خرج في 99 اوائل 99 كنت قريته وكنت درت افتتاحيه تنقول فيها اودي راه ما تقدروش تلزموا علينا ما نضروش من ناحيه هذه العائله هذه زعما انسان دابا نسى الملك والمغرب وفقير بنادم كتقول لي واحد العائله في عائله كلها فيها الدري عنده 3 سنين تتشدوا تتلوحوا في واحد الحبس ما كياكلوش مزيان ما كيمكرفس عليهم هذا ما تقدرش تطلب مني انا قلبي ما يتزيرش ما يمكنش زعما النظام راه من هاد الناس هادو ما يمكنش ما نضمنوش معاهم ولو غير رمزيا راه لاننا حنا بنادم رغم ان الدين الاسلامي يقول لا تزر وازره وزر اخرى
افكر ارتكب المرتكب ما تحملش العائله ديالو الذنب فعلا. ديالو. ولكن كتبت في نفس الافتتاحيه، كتبت انه راه المؤسسات المغربيه بمعنى الملكيه، ما كتبتش الملكيه، المؤسسات المغربيه راه وصلت لواحد المستوى ديال سميتو ديال التجذر اللي كيجعل ان دابا تقدر تواجه هذه المسائل هذه. واش فهمتي؟ وانه كتبت على هذا، كنت كنقول صفحات التاريخ راه خاصها تقلب، ولكن خاصها تقرا باش نزيدوا لقدام. واش فهمتي؟ دونك في نفس الوقت كنقول بحال كنقول لهم ما عندناش خايفين. واش زعما حيت الا هضرنا على ملكه افقر الملكيه غادي تنهار؟ ما غتنهارش. ولكن راه من الناحيه الاخلاقيه خصنا نهضروا على الملكيه. دونك كنا كنديروا التاويل عاوتاني، ماشي داكشي ديال ادخلوها بصباطكم، زعما كنا كنديروا شويه ديال واش فهمتي، كنا كنحاولوا، ولو ان البعض يمكن لقى اننا كنا بعض الخطرات تنطاولوا، الله اعلم. المهم كنا كنحاولوا اننا نكونوا شويه حكماء ومعقولين بالكيفيه كيفاش كنوصلوا واحد الرسائل وواحد المواقف اللي هي ما كناش تفاهموا منها، لان كنا كنعتبروها زعما مساله وجدانيه، ماشي مساله ديال تموقع سياسي. دازت الايام والبصري غادي يتصل بالوليد وغادي يقول ليه، كيضحك، غادي يقول له قال لكم الحسن الثاني ما كاين مشكله سيدي، غتستمروا بداك الشيء اللي تدير. علاش قال عاوتاني باش نكرر الكلام اللي قلت من قبل؟ الحسن الثاني ماشي تغلب، واش فهمتي، ماشي خاف. فهمتي اش بنقول؟ لانه اعتبر انه داكشي اللي كنا كنديروا خدام غادي في المصلحه ديالو. واش فهمتي؟ الناس اللي كيقولوا دونك الناس بعض الخطرات كاين مغالطات على الجورنال ملي كيسمعوا هذا الكلام شي كيقولوا دونك هاد خياتي كانوا خدامين مع الملكيه. واش فهمتي؟ هذه الخلاصه ديالهم. عياشه ولكن عياشه بطريقه اخرى، وبالخصوص انه وقع واحد الحدث اللي دابا راه تداول وتكتب كاع في كتاب هضر عليه الصحفي فرنسي، وانه عرضوا علينا فوق الحسن الثاني عبر فؤاد علي، ما عرضوا علينا سميتو مطبعه 5 مليون ديال الاورو، ديال 50 مليون ديال الدرهم. ديك الساعه مازال ما كانش الاورو، كان مازال ليكيفالون ديال 50 مليون ديال الدرهم. ورفضناها ما رفضناها شيء، ما قلناش لهم لا حنا ما كنترشاوش ولا هذه. قلنا لهم اودي الا كان الغرض، اذا انتم بغيتوا تعطيوني هذه الفلوس هذه وبغيت، علاش؟ لان ديك الساعه كنا كنطبعوا برا، لان كانوا وقعوا لنا مشاكل مع الارض بالطبيعه، كنا كنطبعوا برا. قلت لهم الا وقعوا لنا، الا انتم تعتبروا انه خصنا نطبعوا في المغرب، وانه باش نبقاو مستمرين في هذا الخط التحريري هذا، راه الا عطيتونا الفلوس راه غادي تمشيو ضد هذا الغرض هذا. لماذا؟ لانه بن جراء انا غادي ناخذ من عندك الفلوس، اش غادي يقولوا عباد الله؟ يقولوا قلنا لكم هاد خياتي هذا راه من ديما راه كانت الملكيه هي اللي موراهم تعطيهم الى اخره. واش فهمتي اش بغيت نقول لك؟ دونك قلت ليه غير خليونا وجهنا وجه السوق وما تخافوش، صح، غير خليونا مع السوق. علاش؟ لانه انتم الغرض ديالكم الا فعلا تعتبروا ان الجورنال تجربه ناجحه وتواكب واحد التطور اللي هو نحو الديمقراطيه والانفتاح الى اخره، راكم محتاجين بزاف ديال الجورنال، ماشي غير واحد. صح. بمعنى اخر خاصكم شبان اخرين انهم يشوفوا هاد سميتو هاد المثال هذا ويقتدوا منه، يكون قدوه بالنسبه لهم. صحيح. اما الا شافوا انه الا قالوا هادو عطاهم الفلوس، دونك حنا ما عمرنا نقدروا نديروا داكشي اللي كيديروا هادو، ما قدروا يديروا داكشي اللي كيديروا حيت كانت عندهم قرابه مع الملكيه، دونك ما غنديروا والو. هذا انا هو باش من هذا انا اللي قلت لهم هذا الكلام هذا.